السلام عليكم، مرحبا بكم في هذا الجزء التاسع من موقع ماي اس كيو ال ولا موقع اي كوميرس بماي اس كيو ال و بي اش بي. في الجزء السابق كنا يعني كملنا الاخر لاباج ديال لافيشاج ديال يعني برودوي واحد. ملي كنكليكي هنايا لافوار يعني كيديني لهاد لاباج اللي هي products.php مع الايد ديال البرودوي. en même temps كيافيشي لي هنايا البرودوي. فهنايا خصنا نزيدو دي اش يعني درهم، هنايا كنافيشيو الديسكريبسيون. فنزيدو فين عندنا داك الأولد برايس اللي هو هذا، فغادي نديرو الكونكاتيناسيون نزيدو حدا دي اش يعني درهم باش تافيشا يعني بالدرهم. إلا جينا لهنايا دابا اكتواليزينا فغتافيشا لنا هنايا. فدابا شنو غادي نافيشيو؟ فمن بعد غادي نريكلو هاد الاشكال هذا ديال هذا. فكنظن هذاك غير واحد الايرور الا بقيت عاقل في لا كونيكسيون مع لا باز دو دوني اللي واقيلا عندنا هنا في الكونفيغ. كنظن هنايا ما خصش تكون داك تيري، خص تكون اي تي اف 8. شوفو دابا الا درنا اكتواليزي فهي تافيشا يعني دابا. كان المشكل غير في داك اي تي اف 8. إلا جينا لهنا الباج اندكس فين في الشيء هو يعني مافيشي الديسكريبسيون. فدابا غادي نافيشيو يعني لي كاتيجوري ديالنا هنايا يتافيشيو هادو، نافيشيهم يعني في المنيو كما كنشوفو يعني دابا هنايا. فهذا هو يعني شنو غادي نديرو في هاد الجزء هذا. فغادي نمشي نحيد هاد لي باج هادو، غادي نمشي للنافيغاسيون فين عندي المنيو. فالمنيو عندي هنايا في النافيغاسيون، فغادي نزيد يعني نفتح طاق بي اش بي ونسدها هنايا في النافيغاسيون. فغادي نجي لهنايا وغادي ندير لا روكيت ديالي، لا روكيت اللي هي اس كيو ال كما شفنا يعني من قبل. فغندير سيليكت، غنسلكسيوني all from categories يعني غنسلكسيوني كلشي من لي كاتيجوري. من بعد ملي غادي نسلكسيونيهم غادي نيكزيكوتير لا روكيت ديالي الفونكسيون اللي ديجا كنا شفنا اللي هي كويري. كنعطيها لا روكيت اللي هي SQL يعني. من بعد ما غادي يتيكزيكوتا الروكيت ديالي فغادي نريكوبيري الريزولتا. فالريزولتا فين غنافيشيهم؟ غادي نافيشيهم يعني في هاد غادي نافيشيهم في هاد لو ليان هذا اللي هنايا. فغادي نجي انا عندي هنايا يعني الريزولتا يعني غادي تريتورني لي يعني لي كاتيجوري كاملين. فباش نافيشيهم غادي خصني نخدم بالاخر خصني نخدم بالبوكل وايل كيف كنا شفنا من قبل. فغادي نجي نهز هاد الطاق هادي هنايا نفتحها هنا، نجي من هنا نسدها هنايا ونفس الشيفت التالي ديال هاد الشيفت التالي ديال هاد اليو ال. فهنايا غادي نجي غادي ندير وايل. فديجا راه درنا هادشي يعني راه درناه شحال من مرة مع وايل. يعني دابا راه الكود خص تكون حافظو دابا. راه درناه يعني كتر من مرة. فكنديكلاري واحد الرو اللي هو يعني رو ولا تقدر تسميها كاتيجوري هكذا.
اللي كتساوي لنا الفونكسيون اللي ديجا كنا ديفينينا اللي هي فيتش اراي اللي كتروتورني الريزلتا، كنعطيها يعني فاريابل ريزلت. وهنايا غندير دو بوين، وهنايا في الفان غندير اند وايل، حيت ملي كتفتح الوايل خصني نسد الوايل. كنسد هنا الوايل، ندفعو هذا شي شويه لهنا. من بعد ملي سدينا الوايل فشنو غادي نديرو؟ غادي نافيشي يعني نافيشي لاخر السميه ديال الكاتيجوري. فغادي نجي لهنايا، غادي نجي نحيد هادي وغادي ندير ايكو، ندير رو، يعني رو ماشي رو يعني كاتيجوري اللي هي الكاتيجوري هادي، وندير الكات تايتل يعني التيتر ديال الكاتيجوري، هي اللي عندي يعني في لاطابل. إلا جيتي لهنايا كات تايتل هي هادي، فكنريكوبيري يعني التيتر ديال الكاتيجوري اللي هو لو نو صافي. فدابا ملي زدناها غادي نجي لهنايا ونأكتواليزي دابا. فملي اكتواليزينا غنكليكي هنا غادي نلقى لي كاتيجوري ديالي هما هادو. فإلا شفتي هنايا غادي تلقى بأن هادو هما اللي عندي هنايا في لاباز دو دوني 6، فهما هنايا 6. بقى غير نزيد واحد الكلاس هنايا باش نسيباريهم. غادي نزيد واحد شوف نقدرو نزيدو غير واحد سبان ونعطيوها كلاس ديفايدر. فهو الديفايدر غير كتزيد لنا واحد الخط فيه. الا ما كنتيش كتعرف بوتستراب كما قلت لك يعني ديما، فرجع يعني شوف الدورة د المبتدئين اللي عندنا في لو سيت darija coding.com، darija-coding.com، وشوف يعني الدورة ديال المبتدئين ديال بوتستراب باش يعني تعرف شنو كنديرو. فما خدمتناش كلاس ديفايدر، يعني عطينا الكلاس ديفايدر فواخا هكداك ما عطات والو ديفايدر. فنشوف إلا عطيتها ال اي غنجرب، واخا معرفتش واش تخدم ولا متخدمش. بغينا غير نزيدو واحد الليني، ولكن ممكن اننا نزيدوها بالاش ار، ماشي اشكال. بغينا غير نجربو صافي. فما خدمتلناش بال اي عطاتنا ايرور، فممكن اننا نزيدوها بالاش ار ونهنيو راسنا. إلا جيت رجعت اكتواليزيت درت هكدا، فهما يعني مسبارين. غير هو دابا هاد الاش ار شوية ماشي بحال هداك الديفايدر. فالديفايدر هو اللي داير انا هنايا هذا، شتي غير هو دابا هنايا ما نشوف ان هنايا ال اي نافار ايتم دروب داون. شوف شنو ممكن اننا نزيدو. هذا شنو هو؟ هذا لينك اللي عنده يعني دروب داون توغل. anyway نقدروا نخليوها هكذا، المهم ماشي مشكل. فحيت خصني نعاود يعني ما بغيتش نضيع الوقت نعاودو يعني لداك لو ليان، ماشي اشكال. نقدروا نخليوها حتى هكا، ولا نجيو لهنايا مثلا لهاد فين هو هاد ال اي شنو كاين، شنو اللي كيتعاود عندنا هنايا هو هاد الاشرف هذا. نقدروا نجيو لهنايا نزيدو شي بي جي لايت يعني باك جراوند، نزيدولو غير الباك جراوند لايت ونشوفو شنو غادي يعطينا. إلا اكتواليزينا فهو يعني كيبان احسن هكذا. ملي كنحطو الكرسور فوقو كيبان يعني احسن من قبل. فدابا شنو بقالي خصني مني نكليكي هنايا كيما يعني كنكليكي هنايا كيديني لواحد لاباج سميتها كاتيجوري بي اش بي، وكيافيشي لنا يعني الايد اللي هو واحد ديال الكاتيجوري، وكيافيشي لي برودوي اللي خاصين بهاد الكاتيجوري هادي. فهادشي اللي غادي نديرو في الجزء القادم.
فما تنساش دائما تجي مبارطاجي وتابونا عندنا في لاشين. لو سيت ديالنا هو هذا dirigeocoding.com. عندنا يعني قاع الدروس ديال المبتدئين، الدروس ديال الناس اللي افونسي. فدائما يعني الموقع ديالنا هو هذا، دائما غيكون عندنا الجديد في الدورات ديال المبتدئين هنايا، دروس بالفيديو، هادشي اللي كنديرو هنايا. فواخا ما كاملش، الا ما لقيتيهش كامل يعني رجع لاشين. عندك شي سؤال ولا شي اشكال حطوه هنايا في الاسئله، وما تبقى راه كلشي دروس. وغادي نتوقفو هنايا ونشوفو في الدرس القادم. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.